بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي المحاضرة الثانية اللي أنا هسميها إن شاء الله ست اتنين، ونحطها في بلاي ليست للسيتس إن شاء الله، والجزء بتاع mathematical structures اللي هو بيسموه discrete math. بنكمل. بيقول لك example، حط لي counting number بس على هيئة ست. فبتبتدي الأول تحط البريسز اللي هما يمين وشمال، وتعمل الكاونتنج نمبر 1 2 3 4 وبعدين 3 نقط وتكمل. واذا كان قال لك اعمل لي هول نمبر زي ما اتفقنا، فهو نفس اللي فوق بس بتحط الصفر. فلو حطيتها في ست بتحط البريسز او الست فورم، بتقول 0 1 2 3 4 كوما 3 نقط، يعني جوز فور انفينيتي. تمام. ولغايه دلوقتي اتكلمنا عن ناتشورال نمبرز واتكلمنا عن الهول نمبرز. نبتدي بقى نشوف موضوع الانتجرز. لو انت عايز تدخل الماينس، فبتبتدي تخش في كاتيجوري جديد بيسموه انتجرز. فبيقول لك الانتجرز are like whole numbers but they also include negative numbers. الهول numbers اللي هو 0 1 2 3 4 الى ما لا نهايه بيمتد على طول، بس في الحاله دي ما زال غير كسري، لا يشتمل على العناصر الكسريه، يشمل الاعداد الصحيحه زائد وناقص، ولا يتضمن الكسور. So integers can be negative، ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 وثلاث نقط بتوعنا، يعني بيمتدوا إلى ما لا نهاية، وبوزيتيف كذا اور زيرو. طب الزيرو هنا له خاصية معينة، وراح ايه هو مكبره وعمل له بولد على أساس إن الزيرو لوحده يعني عنصر من العناصر قائم بذاته. فبقال لك يشمل العناصر السالبة اللي من أول ناقص 1 إلى ما لا نهاية، والعناصر المجبر من 1 وأنت طالع لغاية فوق اور زيرو. طيب لو انت خدت النيجاتيف نمبرز بتكتبها كده وانت رايح كده، هتقول ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5، 3 نقط يعني جوز فور انفينيتي، بتسميهم نيجاتيف انتجرز. تمام. يبقى ليه الطرف ده. طب البوزيتيف 1 2 3 4 5 وانت ماشي 3 نقط، يعني مكمل الايه دول. طب لما يقول لك نون نيجاتيف انتجرز، في الحاله دي الزيرو بيخش. ليه؟ لان انت كنت انت الاول نيجاتيف. ايه الحاجات اللي باقيه؟ وانت انتجرز تشمل الزيرو والموجب والسالب. لو ما انت قلت نون نيجاتيف، يبقى انت استبعدت طائفه النيجاتيف اللي هي من ناقص 1 وانت طالع لغايه فوق، وبالتالي الزيرو هيخش معاك. تمام. طب افرض قال لك نون بوزيتيف انتجرز. نون بوزيتيف انتجرز الزيرو هيخش معاك، والناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 وصفر. يبقى الزيرو قائم بذاته، لكن بيدرج نتيجه استبعاد عنصر من العناصر راح داخل معانا. نشوف مثال. which one of the following is not a whole number. ايه اللي هو مش whole number؟ زائد 5 زائد 10 ناقص 3 وزائد 8. الإجابة سي ناقص 3 مش whole number لأنه نيجاتيف، واحنا زي ما اتفقنا إن الهول نمبر والزيرو 1 2 3 4 5. يبقى not correct answer whole number because it is negative. not whole number اللي هو ناقص 3. طب example 2. which one of the following is not an integer. ناقص 10 و2 و8 وربع. زي ما اتفقنا الانتجر يشمل الموجب والسالب والزيرو ما عدا الكسر، وبالتالي الإجابة دي الربع دي غلط. ناقص 10 داخلة في الماينس، ال8 داخلة في البوزيتيف، وال2 داخل ايه في البوزيتيف. اما الربع هو كسر فهو مش داخل في الهول نمبر، يبقى الإجابة دي خطأ. المثال الثالث. which of the following correctly describe the set. اداني ست نقط ما لا نهايه رايحه كده، يعني 4 ناقص 4 ناقص 5 ماشي على طول، ناقص 3. يعني لو جه هنا وقرينا بقى من اليمين للشمال هنقول 0 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 الى ما لا نهايه. بيقول لك حط لي الاكسبريشن اللي هو بيخش في تفسير الماده التفسيريه لهذه الست. فمديك 4 اختيارات، بيقول لك اختار واحد فيهم مين هو الصح. the set is negative whole number، ولا the set is non positive integers، ولا the set of
negative integers ولا the set of non-negative integers. نشوف الخير أول. the set is negative whole number. احنا قلنا الهول نمبر ما فيهوش نيجاتيف، اللي هو بنبتدي الاول كاونتنج فهول اللي هو 0 1 2 3 4. يبقى الاجابه دي غلط لانه ما فيش حاجه اسمها نيجاتيف هول نمبر، لان الهول نمبر does not contain negative. طيب الاجابه الثانيه the set is non-positive integers. non-positive integers الاجابه دي صح، لان زي ما اتفقنا خدنا البوزيتيف اللي هو من 1 وانت طالع لفوق، الست فيها 0 ماينس مستمر على طول، استبعدنا البوزيتيف بقى لنا الزيرو والواحد، فالاجابه دي صح. طب شوف الاجابه الثالثه the set of negative integers. كان الكلام ده لو قلنا negative integers مش شامله الزيرو، بس هو حاطط لي زيرو، فلو كان شال الزيرو من هنا يبقى الستيتمنت دي صح، لان النيجاتيف integers does not contain zero، هي ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4. تمام. الاجابه الرابعه بيقول لك يا سيدي the set of non-negative integers، مجموعة العناصر اللي هي البوزيتيف. طب الكلام ده كلام فارغ، لأنه عندي الزيرو عندي الماينس، فما ينفعش نقول non-negative. طب non-negative كان يبقى شكله إيه؟ زي ما اتفقنا اللي هو الزيرو 1 2 3 4 ابتدى بالزيرو وهكمل بقى كده. طبعا الكلام ده الإجابة الصح اللي هي الإجابة the set is non-positive integers. اكزامبل 4 رسم لي حاجة زي المسطرة 0 1 2 3 4 5 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5. حط لي الرقم Q عند الناقص 4 والرقم A عند الناقص 2.5 والرقم B عند الناقص 1 والبي داش عند الزيرو بالظبط والإف حطه عند الواحد والسي حطه عند الاتنين ونص والجي حطه عند الأربعة والإي حطه عند الخمسة. فبيقول لك from the figure how many of the positive integers more than the negative integers. يعني الفرق بين البوزيتيف والنيجاتيف، يعني البوزيتيف من المفترض أن يكون أزيد من النيجاتيف انتجرز، بس بقد إيه أزيد؟ حط لك 4 إجابات. الإجابة الأولانية 0، الإجابة الثانية 3، الإجابة الثالثة 1، الإجابة الرابعة 4. هسيبكم نبص على الشكل مع بعض بحيث ان انتم تحلوه ونشوف ليه اخترنا سي الواحد. تعال نبص دلوقتي، احنا بنقول بوزيتيف انتجرز. البوزيتيف انتجرز ما فيهوش كسور، لا كسر بالزائد ولا كسر بالناقص، وبالتالي هنستبعد الجزء الكسري. الجزء الكسري عندنا اللي هو السي وعندنا اللي هو الايه. السي في حاله البوزيتيف والايه في حاله النيجاتيف. طب تعالى نعد كده دلوقتي، والزيرو لانه قائم بذاته بوزيتيف انتجرز ما مش داخل في الزيرو، يبقى عندي كام بوزيتيف صحاح دلوقتي اللي هو الاف والدي والاي. طب عندي كام نيجاتيف صحاح؟ عندي 2 بس اللي هم البي والكيو، يبقى عندي 3 ناقص 2 بيساوي 1، يبقى الاجابه دي صح. تعالى نستعرض الكلام ده، نفس الكلام اللي بنقوله. ايه نوت انتجر لانه كسري، السي نوت انتجر اللي هو عند الاتنين ونص زائد اتنين ونص، البي داش ده الزيرو، ده نوت بوزيتيف نوت نيجاتيف، ده قائم بذاته، وبالتالي عندي البوزيتيف 3 اللي هو الاف والدي والاي، الاف والدي والاي، والنيجاتيف عندي 2 اللي هما البي والكيو. شوف بقى مثال تاني. which of the following correctly describes the set. مديني 4 اختيارات. the set of the whole number اللي هي أقل من 4، ولا الset of the whole number أقل من أو يساوي 4، ولا الset of the integers أقل من أو يساوي 4، ولا الset of integers أكبر من أو يساوي ناقص 4 وأقل من أو يساوي 4. نبتدي نشوف الموضوع ده، هل هو whole number ولا integers؟ لو قلنا whole number هيبقى الكلام ده غلط. ليه؟ لأن الهول نمبر يشمل الزيرو والأرقام الموجبة، وبالتالي فالهول نمبر هنا وهنا غلط. يبقى هو integers، يبقى الإجابة بتاعتنا بالده وده. بس تفرق بقى، قال لك the set of integers أقل من أو يساوي 4 ولا أكبر من ناقص 4 وأقل من ناقص 4.
نشوف الإجابة الأخرانية. the set of integers أكبر من -4 وأقل من 4. يبقى هناخد الانتجرز اللي هي الموجب والسالب. الكلام ده صح، موجب وسالب، بس أكبر من -4، أكبر من أو يساوي -4 وأقل من أو يساوي 4. لو احنا خدنا الاختيار ده هيبقى غلط. ليه؟ لأنه اقتصر آخر رقم بتاعه على -4 بينما السلسلة بتاعتنا مكملة، فهنشيل منه درجة، والإجابة الصح إن هو ناقص أقل من أو يساوي 4. أقل من أو يساوي 4 لأنه هيكمل بعد كده أقل من 4 أو يساوي 4، وهو انتجرز فيشمل البوزيتيف والنيجاتيف انتجرز. فبيقولك set is continuous to infinity في النيجاتيف، فلو كنت خدت العنصر ده يبقى كنا هنقف عند -4. وقلنا الأول إنه مفهوش هول نمبر، لأن الهول نمبر لا يشمل كسر أو إشارة سالبة. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.